قوليلي بالضبط شو بدك مني. أنا ما بدي غير آخذ حقي منك، ولا مفكر رح أنسى. وكيف رح تاخديه؟ كابتن؟ أوبي، يبدو بلشتي بالمعركة. تارارارا، يلا تاريني، قولي. ليش أحكي؟ طلع لهنيك. مرحبا. تعي لهون. ناتاليا؟ رح تعزمني على شي ولا شو؟ لازم أعزمك على شي؟ أنت يلي اجيتي لعندي وأنت يلي لازم تعزميني. مزبوط عم أحكي؟ ناتاليا، شو عم تساوي؟ وين يلي قلتي لي إياه عن أوبي؟ عفواً، شو بتقصدي؟ شو قلت لك؟ شو هاد مقلب؟ أكيد هي من ألاعيب كبير. لا، أنت قلتي لي ما حدا في يلعب معك. إيه صح، شو في لكان؟ قلي. أنا ما بعرف، المفروض تريني تحكي لنا. الظاهر ما عاد تقدر تحكي.